أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على المغرب من باب التلاعب بالألفاظ تبطل الصلاة. تمام؟ قال النية الثاني تكبيرة الإحرام. طبعا سيأتي نتكلم عن بعض هذه الأركان بشيء من التفصيل، لكن احنا نتعرض لها أيضا الآن بشيء من التفصيل ونبقى نقرأ بعدين. الثاني تكبيرة الإحرام. الثاني تكبيرة الإحرام، ولا بد من قرن النية بتكبيرة الإحرام. لا بد من قرن النية بتكبيرة الإحرام، وتكبيرة الإحرام لا بد أن تأتي مدرجة، فيضر فيها تغيير طويل. فلو أنه أبدل ألف الله بهمزة وصل فقال الله أكبر لم تنع. تمام؟ ولو أنه فصل بين لفظ الله وأكبر بفاصل كضمير مثلا الله هو الأكبر لم تنعقد. لكن لا يضر شيء من ذكر صفة الله سبحانه وتعالى، كقولك الله الجليل أكبر أو الله العظيم أكبر، لكن الأولى ألا يفعل الإنسان، وسيأتي الكلام بشيء من التفصيل عنها بعد قليل. قال الثالث القيام على القادر في الفرض. قيد الفرض لأن النفل يسن للإنسان أن يقوم فيه، أما الفرض سواء كان هذا الفرض صلاة فريضة أو صلاة منذورة أو صلاة معادة أو صلاة فرض أو صلاة معادة، كل هذا لابد فيه من القيام. فإن عجز الإنسان عن القيام سن له أن يجلس وأن يتجه للقبلة. فإن عجز على القعود سن له أن يضطجع وأن يجعل صدره تجاه القبلة وجوبا ووجهه تجاه القبلة ندبا، ويأتي في الركوع والسجود فيعتدل، لأنه هو عاجز عن القيام مش عاجز عن الركوع والسجود. فهيصلي هو مضطجع عند الركوع والسجود، لكنه ما عندوش مشكلة إنه يركع وهو عند القيام، لكن ما عندوش مشكلة عند الركوع والسجود إنه يركع ويسجد، يأتي بالركوع والسجود. فإن عجز أو ما بهم. فإن عجز عن الاضطجاع استلقى على ظهره، ويندب أن ترفع رأسه أو يجعل تحت رأسه شيئا ليجعل وجهه تجاه القبلة. فإن عجز جعل رجلاه تجاه القبلة. فإن عجز عن ذلك أجرى أفعال الصلاة على قلبه. أجرى أفعال الصلاة على قلبه. ولا تسقط الصلاة على العبد بحال أبدا، لا تسقط الصلاة على العبد بحال. قال الثالث القيام على القادر في الفرض، وأيضا سيأتي الكلام بشيء من التفصيل بعد شوي. قال الرابع قراءة الفاتحة. يقرأ الفاتحة سواء كان يقرأها من حفظه أو يقرأها من مصحف مثلا بلا حركات، لأن احنا قلنا في اللقاء الماضي إن الحركات الكثيرات مبطلات للصلاة. المبطلات للصلاة تعتبر لمن أراد عدها 11، وهو الكلام العمد أو ما أشبه إذا بدأ حرفان نحو الققاء والفعل إن يكفر ولاء والحدث. تمام؟ فقراءة الفاتحة سواء كان حافظها فيقرأها أو مش حافظها لكنه يحسن قراءة العربية فيقرأها من مصحف مثلا، أو يلقنها واحد له مثلا، أو نحو ذلك. وتجب قراءة الفاتحة في كل ركعة من الصلوات الجهرية والسرية، النفل المطلق والنفل المقيد، أي صلاة إلا صلاة المسبوق. يعني حضرتك بتصلي بينا إمام وأنا دخلت المسجد وحضرتك بتصلي فوجدتك في الركوع فجئت كبرت وركعت، تسقط الفاتحة عن المسبوق الآن ويتحملها عنه الإمام. إنما لو دخلت المسجد وحضرتك بتقرأ في نهاية الآيات، فأنا دخلت قلت دعاء الافتتاح، وبعد دعاء الافتتاح قلت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وبعدين بدأت بسم الله الرحمن الرحيم، لقيت الشيخ ركع. لو ما كانش قال دعاء الافتتاح وما كانش استعاذ بالله وكان شرع في البسملة بالفاتحة أولا، كان استطاع أن يقرأ جزءا منها قبل ركوع الإمام.
ففي هذه الحالة يجب عليه أن يأتي بالقدر الذي يقرأه قبل، دون أن يقرأ بهذه الفواتح أو البداية. يعني هو يشوف هو خد في الدعاء الافتتاح وخد في الاستعاذة قد إيه؟ 10 ثواني، 20 ثانية مثلا، والإمام ركع، لازم يقضي هذه ال10 أو ال20 ثانية يقرأ من الفاتحة بمقدارها، لأن كان الأولى به لما دخل في الإمام أو في الصلاة والإمام قد جاوز الفاتحة ويقرأ سورة بعد الفاتحة أن يسارع بقراءة الفاتحة، إلا طبعا إذا غلب على ظنه أنه هو هيطول. أنا عارف أن المسجد ده بيطول، الراجل بيصلي بربع وداخل الصلاة هو لسه في أول الربع، فأنا براحتي بقى هقول دعاء الافتتاح وأقول الاستعاذة وأقرأ الفاتحة براحتي، لأن أنا هلحقه قبل ما يخلص إيه؟ قبل ما يخلص صلاته. تمام؟ فإن عجز عن الفاتحة أتى بالذكر، سواء عجز عن الفاتحة حفظا وتعليما، لأن تعلم الفاتحة واجب. وكان سيدنا الشيخ عبد السلام أبو الفضل رحمه الله يقول: لو أنفق الإنسان نصف ثروته في تعلم الفاتحة ما كان مبذرا، لأنه ما لا يتأتى الواجب إلا به فهو واجب، ما لا يتأتى الواجب إلا به فهو واجب. طيب، قال: قراءة الفاتحة. الخامس الركوع، والركوع أن ينحني بلا انخناس حتى يبلغ يقينا راحته ركبتيه. انخناس يعني ايه؟ انخناس أن يرفع عجيزته ويقدم رأسه ويطأطئ رأسه، فإن فعل الإنسان هذه الحركة عامدا في الصلاة بطلت صلاته. لكن الركوع أنه هو يفضل يوطي إلى أن يتيقن أن راحة يده تمس ركبته، وإن لم يمسك إيه؟ ركبته. تمام؟ قال: الخامس الركوع. السادس الطمأنينة فيه، يعني الطمأنينة في الركوع. خد بال سيادتك، لأن ده خطأ من الأخطاء الشائعة. كثير من الناس أثناء الصلاة لوحده بيعمل إيه؟ هو قرأ الفاتحة وهيجيب أقل السنن في الصلاة، فيقول عشان يركع: الله أكبر، سبحان ربي العظيم، الله أكبر. فما يحصلش عنده ثبات في مرحلة الركوع. هو واقف، خد بالك معايا، هو واقف فنزل الله أكبر، ركع، الله سمع الله لمن حمده، ما ثبتش هنا. إذا لم يحصل له ثبات أثناء الركوع لم تحصل له طمأنينة، وبالتالي تبطل صلاته. لازم ينزل وينتظر قدر على الأقل تسبيحة بهدوء، لأن بعض الناس بيقول التسبيحة وهو نازل، يعني حتى في قراءة الفاتحة هو الإمام ركع فتلاقيه نازل عشان يسجد وهو بيكمل الفاتحة وهو نازل. كثير ما نسمع الناس بهذا الأمر، هو نازل بيكمل الفاتحة وهو نازل. لا، صاحبنا اللي بيكمل الفاتحة وهو نازل هذا لابد للفاتحة أن تأتي كلها في قيام، ما ينفعش ينزل بها، وسيأتي. لذلك الطمأنينة لازم يستقر في الركن اللي هو نزل فيه حتى ينفصل نزوله عن ارتفاع. يعني ينفصل هويه عن ارتفاعه، يعني ينفصل هويه من القيام إلى الركوع، ونفس الكلام من القيام إلى السجود، ونفس الكلام من السجود إلى الاعتدال، ونفس القيام من الاعتدال إلى الركوع. في الأربع مواطن اللي هنتكلم عنهم لازم ينفصل الهوية عن الارتفاع. يعني مش مجرد إنه بيعمل كده الله أكبر سمع الله لمن حمده، لا، ده لازم الله أكبر ويثبت ولو لحظة. ثبت لحظة، يعني تخيل الله أكبر سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده، هنا حصلت الطمأنينة. الله أكبر سبحان ربي الأعلى، الله أكبر، حصلت الطمأنينة. سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد، الله أكبر، حصلت الطمأنينة. تمام؟ إنما سمع الله لمن حمده الله أكبر وينزل، أو سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد وينزل من غير ما يثبت، أو الله أكبر سبحان ربي العظيم ويطلع من غير ما يثبت، هنا لا تحصل الطمأنينة وبالتالي تبطل الصلاة. قال: السادس الطمأنينة فيه. السابع الاعتدال، يعني الاعتدال من القيام، اعتدال من الركوع. كنت راكعا ثم أقمت، فيعتدل الإنسان يعني يكتمل كما كان. الثامن الطمأنينة في الاعتدال، ونفس الكلام اللي قلناه. التاسع السجود مرتين. العاشر الطمأنينة في السجود مرتين.
والحادي عشر الجلوس بين السجدتين. في السجود لابد أن تستقر أعضاؤه السبعة التي تكلم عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم على الأرض ولو لحظة. تستقر أعضاؤه السبعة التي تكلم عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم على الأرض ولو لحظة. إيه هم الأعضاء السبعة؟ الجبهة واليدان والركبتان والقدمان. إذا 2 4 6 7. ويدخلون مع الجبهة الأنف. لازم السبعة دول يستقروا على الأرض لحظة. لذلك نجد كثير من الناس يوم ساجد نازل ساجد دماغه وإيده وركبته على الأرض ورافع رجليه، لم يحصل له سجود، تبطل صلاته. تمام؟ لم يحصل له سجود. لازم طب بعض يعني لازم الجزء كله يكون موجود على الأرض ولو جزء منه بسيط. وسيأتي الكلام أيضا أنه يجب أن تنكشف جبهته وهو نازل على الأرض. دلوقتي احنا الجو برد عندنا في مصر، يعني الجو برد، فتلاقي ايه الناس كلها ايه ملثمة الآن، كلهم متلثمين. فتلاقيه بقى رابط العمامة بقى وقافل الدنيا ولابس البتاع ده السكارف ولا الكوفية وقافل مناخيره وقافل وشه. يجي يسجد هيسجد على عمة كده، عمة ولا عمة شيخ العرب كبيرة كده، هو جبهته لم تمس الأرض. لا بد من الجبهة أن يمس جزء منها الأرض. يعني الآن في جزء عندي مغطى وجزء مكشوف، إذا سجدت مست جبهتي جزء الأرض، هنا حصل السجود. تمام؟ لكن تخيل معايا لو واحد لابس طاقية كده مثلا يعني هيسجد ازاي؟ لن يمس جبهته شيء من الأرض. لابد للجبهة لأنها أشرف ما في الإنسان، فوجب أن تنحني لله سبحانه وتعالى. واضح يا مشايخنا الكرام؟ قال 11 الجلوس بين السجدتين، 12 الطمأنينة فيه، 13 التشهد الأخير. التشهد الأخير هو الذي يعقبه سلام، وذلك لأن التشهد الأوسط سنة ليس واجبا أو فرضا على المعتمد في المذهب، لأن ممكن تكون بتصلي صلاة رباعية وبعدين قمت من الركعة الثانية إلى الركعة الثالثة متعمدا دون أن تجلس. أي نعم، تركت سنة وفات عليك ثواب هذه السنة إن فعلتها متعمدا، لكن لا تطول صلاتك. تمام؟ خد بالك إن أنت عند حضرتك في الجلوس الأخير ده أكتر من ركن. الركن الأول في الجلوس الأخير هو التشهد الأخير. التشهد الأخير وله صيغ كتيرة جدا. تمام؟ وله صيغ كتيرة جدا. التحيات لله، سلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. هذا أقل التشهد الأخير. تمام؟ طب ولسه الصلاة على النبي دي أركان تانية هتيجي كمان شوية، لكن أقل التشهد أن يذكر هذا. التحيات لله، سلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. ويسن في التشهد الأخير وسيأتي أن يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم في التشهد الأول. لما يجي نتكلم عن السنن هتجد إن هي الصيغة دي هي الصيغة المسنونة أن يقولها الإنسان في التشهد الأوسط، فإذا انتهى منها يندب له أن يصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يبقى أول ركن من الأركان 17 أو 18 اللي مذكورين اللي هنبدأ نعملها في التشهد الأخير أو في الجلوس الأخير هو التشهد الأخير. بعد كده قال 14 القعود في التشهد الأخير. يبقى كون حضرتك تأتي بالتشهد الأخير وحضرتك قاعد، هذا ركن أيضا. ثم الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيه، يعني في التشهد الأخير. تمام؟ ثم الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيه، يعني في التشهد الأخير. وأقل صيغ الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وأفضلها اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وذكر أيضا النووي رحمه الله: اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أي صيغة من الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم في التشهد تحصل بها الفرق، لكن ينبغي أن تأتي بلفظ اللهم صل على محمد. ينبغي أن تأتي بلفظ اللهم صل على محمد. وهل ماشي. قال: والسادس عشر السلام. والسادس عشر السلام. ويجب في السلام شروط أوصلها بعضهم إلى 10 شروط. أوصلها بعضهم إلى 10 شروط. يقول: شروط تسليم تحليل الصلاة إذا أردتها 9 صحت ب10 بغير مرى. عرف وخاطب وصل واجمع ووالي وكن مستقبلا ثم لا تقصد به الخبر. واجلس وأسمع به نفسا فإن كملت تلك الشروط وتمت كان معتبرا. ينبغي في السلام أن يكون معرفا بلفظ السلام، فلا يكفي سلام عليكم، فلا يكفي سلام عليكم. كذلك ينبغي أن يكون لفظ الخطاب السلام عليكم، فلا يكفي السلام عليه مثلا، لا يكفي هذا. وكذلك ينبغي أن يكون بالوصل بين كلمتيه فيقول السلام عليكم، مش السلام ويسكت شويتين 3 وبعدين يعقب عليكم. تمام. ويكون لفظ الخطاب معقوبا بميم الجمع، فتبقى السلام عليكم، لا تكفي السلام عليك. تمام، لا تكفي السلام عليك، إلى آخر الشروط. تمام، إلى آخر الشروط. قال: السادس عشر السلام. والسابع عشر الترتيب. والسابع عشر الترتيب. وذكرنا أن بعضهم أوصلها إلى 18 بزيادة مسألة إيه؟ بزيادة مسألة نية الخروج من الصلاة. يقول: ما حكم التسييد في الصلوات الإبراهيمية؟ قول سيدنا محمد الوارد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: اللهم صل على محمد. طيب، إذا أنا ذكرت لفظ التسييد، معتمد المذهب أن لفظ التسييد من كمال الأدب مع سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. لفظ التسييد من كمال الأدب مع سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما سيادتك تقول اللهم صل على سيدنا محمد، ده من كمال الأدب. تقول لي: طيب، هو دلوقتي النبي صلى الله عليه وسلم قالها اللهم صل على سيدنا محمد ولا قالها اللهم صل على محمد؟ أقول لك النبي صلى الله عليه وسلم قال ذلك لعله قال من باب التواضع، فهو صلى الله عليه وسلم يقول عن نفسه اللهم صل على محمد. لكن احنا لما نيجي نتكلم عن حضرته الشريفة رضوان صلى الله عليه وسلم نقول اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. خلاصة المسألة أنك لا تنكر إذا سمعت من بجوارك يقول اللهم صل على سيدنا محمد، وكذلك لا تنكر إذا سمعت من بجوارك يقول اللهم صل على محمد. واضح؟ لا ينكر هذا على ذاك، لأن المسألة واسعة وما فيش فيها كبير مشكلة. خلاص؟ بعدين الشيخ رحمه الله انتقل إلى الكلام عن بعض هذه الأركان بشيء من التفصيل. قال: النية 3 درجات. النية 3 درجات. إن كانت الصلاة فرضا وجب قصد الفعل والتعيين والفرضية، وإن كانت نافلة مؤقتة كراتبة أو ذات سبب وجب قصد الفعل والتعيين، وإن كانت نافلة مطلقة وجب قصد الفعل فقط. ثم عبر بتوضيح الفعل فقال: الفعل أصلي، والتعيين ظهرا أو عصرا،
والفرضية فرضا. مولانا رضي الله تعالى عنه قسم النية إلى 3 أقسام. قال لك الإنسان إما إنه بيكون بيصلي فرض، أو إنه بيكون بيصلي نفل مؤقت، أو صلاة ذات سبب. صلاة ذات سبب يعني صلاة يبتدئ دخول وقتها بدخول سببها، زي كسوف الشمس. صلاة كسوف الشمس، بصلي كسوف الشمس ليه؟ لأن الشمس كسفت. بتصلي خسوف القمر ليه؟ لأن القمر خسف. واضح؟ فدي اسمها صلاة ذات سبب. بتصلي استسقاء ليه؟ لأن السماء أجدبت، مفيش مية. فده بنسميه إيه؟ بنسميه صلاة ذات سبب. هذا معنى قول الشيخ صلاة ذات سبب. قال لك الصلاة 3 أنواع، إما إنه يكون بيصلي فرض، أو بيكون بيصلي نفل مؤقت أو صلاة ذات سبب، أو بيكون بيصلي نفل مطلق. الفرض يجب في النية 3 أشياء. قال إن كانت الصلاة فرضا وجب قصد الفعل. حضرتك هتعمل إيه دلوقتي؟ هتصلي ولا هتصوم؟ هتصلي، يبقى تحدد ده في نيتك، تقول نويت أصلي، يجب قصد الفعل. والتعيين، هتصلي إيه؟ هتصلي ظهر ولا عصر ولا مغرب؟ هتصلي صلاة ظهر معادة؟ هتصلي جمعة؟ هتصلي نذر؟ نذرت أن تصلي لله ركعتين مثلا الساعة كذا، هتصليها، يبقى التعيين. والثالثة والفرضية أن تقول فرضا. تمام؟ طيب، لو أن إنسان دخل إلى الصلاة وقال نويت أن أصلي نويت أن أصوم وهو يريد الصلاة، بطلت نيته إن كان قاصدا عاملا. لو أن إنسان دخل وقال نويت أن أصلي الظهر وهو يريد صلاة العصر عامدا، بطلت نيته لأنه تلاعب بألفاظها. واضح؟ يبقى إذا كانت الصلاة فرض لا بد في النية 3 أشياء. أول حاجة الفعل اللي هو الصلاة، وثاني حاجة التعيين، هتصلي إيه؟ وثالث حاجة الفرضية. عندنا في صلاة الجنازة، صلاة الجنازة فرض على الكفاية. ومن الأخطاء التي يقع فيها كثير من الأئمة والناس أثناء صلاة الجنازة إنه بيدخل ينوي صلاة الجنازة بس. لا بد في صلاة الجنازة أن يحدد الفرضية، يقول نويت أصلي الجنازة فرضا، ثم الصلاة ولتكن بالنية، ومطلقا ينوي بها الفرضية. لا بد أن ينوي صلاة الجنازة فرضا. لو إنسان دخل وقال نويت أصلي صلاة الظهر وما قال فرضا، قالوا أن يعتبر فرضا، لأن مولانا الشيخ التلفظ بالنية عندنا سنة، ما هوش واجب. الأصل عندي ما وقر في قلبه. وقر في قلبه إنه يصلي الظهر. ليه؟ عشان هي فرض. يعني حضرتك لو دخلت ولقيت سيادتك واقف على السجادة بقول لك بتعمل إيه يا شيخ فلان؟ قلت لي هصلي الظهر. هصلي الظهر. لو سألتك وقلت لك بتصلي الظهر ليه؟ هتقول لي عشان فرض يا عم الحاج. واضح؟ إذا فكلامنا كله إن لابد أن يضمر في قلب الإنسان عند النية أن تكون الصلاة اللي هو الفعل، أن يكون صلاة الظهر اللي هو التعيين، أن تكون صلاة الظهر فرضا اللي هو الفرضية. لو هو قال بلسانه نويت صلاة الظهر زي ما كنا بنقول تقريبا صحت الصلاة لأنه أضمر في قلبه الفرضية. واضح؟ يبقى ده إيه؟ يبقى ديت المرحلة. طيب، وإن كانت نافلة مؤقتة كراتبة أو ذات سبب وجب قصد الفعل والتعيين. حضرتك هتعمل إيه وهتصلي إيه؟ هتعمل إيه يا أستاذ فلان؟ قلت لي هصلي. هتصلي إيه؟ هصلي السنة. أنهي سنة؟ السنة القبلية أو السنة البعدية. واضح؟ السنة القبلية أو السنة البعدية، سنة الفجر، سنة عيد الفطر، سنة عيد الأضحى. واضح الكلام؟
يبقى إذا كانت الصلاة نافلة مؤقتة أو ذات سبب وجب فيها قصد الفعل، وجب فيها عفوا قصد الفعل، ووجب فيها التعيين، لكن لا يشترط فيها النفلية، لا يشترط فيها النفلية. وإن كانت نافلة مطلقة وجب قصد الفعل فقط. زي إيه النافلة المطلقة؟ زي تحية المسجد، تحية سنة الطواف، سنة الإحرام، سنة الوضوء، تمام؟ ركعتين الاستخارة، كل هذه. أنا ما عنديش صلاة مستقلة اسمها تحية مسجد، أنا عندي عند دخول المسجد يسن للإنسان أن يحدث صلاة، يسن للإنسان أن يحدث صلاة. طيب عند دخول المسجد ووجد الجماعة مقامة فدخل إلى الجماعة وقصد الفعل، ارتفع عنه الطلب خلاص. هو دخل المسجد والناس بتصلي الله أكبر، وقام بدأ صلاة الفرض معاهم وأضمر في قلبه قصد الفعل، حصلت له السنة. تمام؟ حصلت له السنة. يقول لماذا قد يعمد الإنسان لقول نويت أصلي الظهر وهو يعرف تماما أنه يصلي العصر؟ هل يمكن أن يحدث هذا حقيقة؟ هل يمكن أن يحدث هذا حقيقة؟ وارد، كل شيء وارد، وإلا ما كانش العلماء رضوان الله تعالى عليهم أبطلوا صلاة فاعل هذه الفعلة لأنه تلاعب بالألفاظ، لأنه تلاعب بالألفاظ. مولانا المسائل التي تأتي في الفقه أحيانا وإن كنت حضرتك مش متخيلها دلوقتي، إلا إن ممكن تقابل في حياتك ناس بيحدثوا هذه الأشياء. أنت الأمر يعني ما هوش بدعة من القول، لا، أنت اللي يعيش ياما هيشوف. يعني ستبدي لك الأيام ما كنت جاهل ويأتيك بالأخبار ما لم تزود. كل يوم هنشوف جديد. حد كان يسمع أنه هو يقول إن الناس حتى تناقش مسألة الشذوذ الجنسي كأنها شيء مقبول عامة عند الناس، يعني عادي يعني كده أن الرجل ينظر إلى رجل ويعاشره معاشرة الأزواج. حد كان عاقل يقول إن ده هيصير شيء طبيعي؟ الآن صار شيء طبيعي، وقبل كده صار شيء طبيعي. هو مش أيام سيدنا لوط قالوا له اخرجوا آل لوط من قريتكم؟ ليه يا عم الحاج؟ قال إنهم أناس يتطهرون، الناس نظيفة شيلوهم. فهل يحدث هذا حقيقة؟ وارد يحدث هذا حقيقة، تمام؟ لكن أنا ما يعنيش هيحدث ولا مش هيحدث، يعني إيه الحكم؟ هو لو حدث حقيقة أبطلنا له الصلاة بتاعته. ليه يا عم الحاج؟ قال لك أصل أنت كده تتلاعب بالألفاظ. لكن الذي قد يحدث أن يحدث سهوا. أنا داخل عمال أفكر في مشوار هيجي لي بعد صلاة العصر، والمشوار متلبس على عقلي وذهني، مش عارف أركز، فبقول نويت أصلي الظهر قلت العصر، تمام؟ يقول أريد أن أفهم كيف النية ركن، وعرفنا أن الركن جزء من الفعل والنية قبل الفعل. النية مش قبل الفعل. قلنا النية لابد أن تكون متقارنة مع تكبيرة الإحرام. يعني الشيخ ركز معانا، قلنا النية لابد أن تكون مقارنة لتكبيرة الإحرام، لذلك ما كانتش قبل الدخول. طب انا هستصحبها ازاي؟ هتستصحبها ازاي حضرتك وانت بتفرش السجاده وواقف قدام المحراب وبترفع ايدك تقول اصلي؟ دي كلها نيه، دي كلها نيه. ولذلك يسن ان تتلفظ باللسان، لكن التلفظ ده ما هوش النيه، النيه هتيجي بعد الله اكبر. لذلك جعلت مولاة نويت تصلي الظهر الله اكبر، خلاص حصلت النيه. تمام يا عم الشيخ؟ يبقى قلنا الصلاه ثلاثه اشياء: إما أن تكون فرضا فيجب فيها الثلاث، القصد والتعيين والفرضية، وإما أن تكون نفل مؤقت أو صلاة ذات سبب فيجب فيها اثنان، القصد والتعيين، وإما أن تكون نفل مطلق فيجب فيها شيء واحد وهو القصد فقط. ثم قال الفعل كأصلي، تمام؟ تمام؟ والتعيين ظهرا أو عصرا، والفرضية فرضا. ده خلص الشيخ من الكلام عن أحكام النية، انتقل بعد ذلك إلى الكلام عن تكبيرة الإحرام. قال: فصل في شروط التحريم. شروط تكبيرة الإحرام 16. قال أن تقع حالة القيام في الفرض. يبقى أول حاجة أن تكون حالة القيام.
ما ينفعش سيادتك وانت قايم تصلي الظهر خلاص بقى وانت بتهم من على الارض كده تقول الله اكبر وتقوم بقى عادل نفسك واقف تصلي بقى دلوقتي زي الباشا كده. لابد ان تقع تكبيره الاحرام عند قيام من الفرض. قال وان تكون بالعربيه، وان تكون بالعربيه يعني للقادر عليها، يعني للقادر عليها. اما ان كانت الصلاه، اما ان كانت الانسان لا يستطيعها فيترجم عنها باي لغه. قال وان تكون بلفظ الجلاله، يعني لابد فيها ان تكون بلفظه الله، فلا يجزئ فيها قول الرحمن اكبر ولا الرحيم اكبر ولا القدوس اكبر، لابد ان تتعين فيها لفظه الله. قال وبلفظ اكبر فلا يكفي فيها تصريفات اكبر، فلا يجوز فيها الله كبير لفوات صيغه التعظيم، تمام؟ بل لابد ان تكون الله اكبر، تمام؟ قال والترتيب بين اللفظين، فلو انه ابدل يعني قال اكبر الله لا تصح، لابد ان تكون مرتبه على ما وردت الله اكبر، تمام؟ قال والترتيب بين اللفظين، والا يمد همزه الجلاله فلا يقول الله اكبر، لانه تحول الان من الاخبار الى الاستفهام. الله اكبر ده سؤال فلا تقتنع. قال وعدم مد باء اكبر كقوله الله اكبر، اكبر، لان الاكبار اسم للطبل الكبير له وجه واحد، طبلة كبيرة لها وش واحد، ده معنى الأكبار. ولذلك لو قال الإنسان الله أكبر لم تلعب. خد بالك احنا لازم نتكلم الآن في لفظ الله أكبر بس. لذلك الفقه لابد لكل إنسان أن يتعلمه. انت متخيل حضرتك بتسمع دلوقتي شوف كم واحد في محاريب المسلمين في المساجد بيكبر. اخواننا المقرئين الذين يهتمون بالنغمات دون الاهتمام بالاحكام، شوفهم بيكبروا ازاي، لازم يغني ويترنح ويروح ويجي في التكبير الله اكبر، هذا بطلت صلاته لا يجوز، تمام؟ لان الفقه، فقه الصلاه واجب على كل شخص ان يتعلم، فتعلما علما يصحح طاعه وعقيده ومزكي القلب اسقلا، هذه الثلاثة فرض عين فاعرفا واعمل بها يحصل نجاة واعتلا. قال وعدم مد باء أكبر، وألا يشدد الباء، وألا يشدد الباء، فلا يقول الله أكبر، الله أكبر، تمام؟ لا تنعم. وألا يشدد الباء، وألا يزيد واوا ساكنة أو متحركة بين الكلمتين، الله أكبر، الله أكبر، أضاف واو ساكنة أو متحركة، أي إضافة بين الكلمتين تبطل الصلاة. وألا يزيد واوا قبل الجلالة، لا يقول والله أكبر، تمام؟ لأن صلاته الآن لا تنعقد لأنه عطف على شيء قبليه، تمام؟ لأنه عطف على شيء قبليه. وألا يقف بين كلمتي التكبير وقفة طويلة ولا قصيرة، وقفة طويلة ولا قصيرة، لكن لا يضر الفصل بينها بأداة تعريف أو بفصل لم يطل عرفا، زي قول الله الأكبر ماشي هنمشيه، الله الجليل أكبر ماشي هنمشيه، الله الرحيم الرحمن أكبر ماشي مفيش مشكلة، بخلاف ما لو طال الوصف كان زاد عن 3 كلمات بين لفظة الجلالة ولفظة أكبر، زي قول مثلا الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أكبر، لا هنا ما تنفعش، تمام؟ قال ولا يقف بين كلمتي التكبير وقفة طويلة ولا قصيرة، وأن يسمع نفسه جميع حروفها، هذا إن كان صحيح السمع، هذا إن كان صحيح السمع والأمور حوله ساكن. لكن واحد بيصلي ومشغل جنبيه مثلا دي جي مثلا وجنب ودنه، هو مش هيسمع صوته،
فهو يتكلم بطريقة لو كان في حالة طبيعية لسمع صوت نفسه. كتير من الناس بيصلوا سايلنت، يخش يصلي وهو ساكت، وبشوف بعضهم موقف شفايفه كمان ما بيحركهاش، يجري أفعال الصلاة على قلبه. لابد أن يسمع صوته، لابد أن يسمع هو صوت نفسه. قال وأن يسمع نفسه جميع حروفها، ودخول الوقت في المؤقت سواء كان هذا فرضا أو نفلا، وكذا ذو السبب. ويدخل وقت النافلة القبلية بدخول وقت الصلاة، ويدخل وقت النافلة البعدية بانقضاء فعل الصلاة، ويخرج وقت الاثنين بخروج وقت الصلاة. طب يدخل وقت الصلاة على الجنازة إمتى؟ يدخل وقت الصلاة على الجنازة عند الفراغ من غسل الميت على المعتمد، وإن كان الباجوري كره أن يصلى عليه في هذه الحالة لما فيه من ازدراء الله، بل لابد أن يكفن ليكون فيه كمال التكريم، لكن إن فعل فالصلاة صحيحة. قال وإيقاعها حال الاستقبال، عن استقبال القبلة، ضابطه حيث شرطناه. يعني إيه حيث شرطناه؟ يعني لو كان يصلي بطريقة يمنع فيها من استقبال القبلة، أو جوز فيها أن يستدبر القبلة، كصلاة شدة الخوف، كصلاة النافلة على الراحلة حال السفر، فساعتها مش هنقول له استقبل القبلة، مش هنقول له استقبل القبلة. قال وألا يخل بحرف من حروفها، زي ما قلنا أي حرف من الحروف اللي مذكورة يبدل أي حرف في الله أكبر، الله أكبر، تمام؟ الله أكبر، أي حرف من تغيير هيبطل الصلاة. قال وتأخير تكبيرات المأموم عن تكبيرات الإمام، ودي مهمة. المساجد كتير اللي بيحصل فيها تبليغ، المبلغ تلاقي المبلغ واقف ورا الإمام، الإمام استقيموا واستووا، الله أكبر، قبل ما يكمل الراء بتاع أكبر تلقى المبلغ الله أكبر ويكبر هو. لابد ألا يكبر المأموم إلا بعد انتهاء راء تكبيرة الإحرام للإمام. سيأتي الكلام عنها بالتفصيل في شروط الاقتداء في صلاة الجماعة. لكن إن أنا أسابق الإمام في التكبير، أسابق الإمام في التكبير لدرجة إن أنا في تكبيرة الإحرام بالأخص، لأن المسابقة في تكبيرة الإحرام تفسد الانقياد زي ما يأتي الكلام عنه، تمام؟ فيأخر تكبيرة المأموم عن تكبيرة الإمام. ثم انتقل بعد ذلك إلى الكلام عن أم القرآن. قال شروط الفاتحة 10. الترتيب، يعني يأتي بها على نظمها المعروف: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، على النظام الترتيب المعهود، تمام؟ قال الترتيب والموالاة لئلا يأتي بفاصل أثناء قراءة الفاتحة، تمام؟ فلو أنا بصلي ثم عطست فقلت الحمد لله أثناء قراءة الفاتحة، ويسن لي يعني يجوز لي أثناء العطس أثناء الصلاة لو أنا عطست أن أقول الحمد لله. لو أنا بصلي قلت الحمد لله انقطع الموالاة، يبقى أنا أجيب من أول الفاتحة انقطع الموالاة. قال الترتيب والموالاة ومراعاة حروفها ومراعاة تشديداتها، تمام؟ مراعاة حروفها، عدد الحروف بتاعتها كلها. اللهم صل على سيدنا. كل حرف من هذه الحروف لابد أن تأتي على هيئتها المعهودة تماما دون أي نوع من أنواع الخطأ. قال ومراعاة حروفها ومراعاة تشديداتها، يضبط التشديدات المعدودة فيها تقريبا 14 تشديدة تقريبا،
وحروفها تقريبا 156 لو اعتبرنا على قراءة مالك يوم الدين، و155 على قراءة ملك يوم الدين. قال ومراعاة حروفها ومراعاة تشديداتها، وألا يسكت سكتة طويلة ولا قصيرة يقصد بها قطع القراءة، لأنه ما دام قصد قطع القراءة لا يفرق عندي بين السكوت الطويل والسكوت الكثير، السكوت الطويل والسكوت القصير. إنما واحد بيقرأ فحصلت له سعلة مثلا أو شرقة أو انقطع صوته اضطرارا فخد نفس ثم واصل القراءة، هذا لا بأس. قال وقراءة كل آياتها ومنها البسملة على المعتمد في المذهب. فلو أن إنسانا دخل إلى الصلاة وقرأ الله أكبر الحمد لله رب العالمين بطلت صلاته. ولو أنك كنت تصلي خلف إمام وتأكدت أنه لا يقرأ الفاتحة لأي علة، حيث كان مثلا كنت بنصلي أحيانا في المسجد خصوصا في صلاة الفجر والسكون معمم على كل الأماكن، وبعدين يوم الإمام والسماعات قوية، فأنت سامع صوت تسبيحه وحركاته ودعاء استفتاحه أثناء الصلاة، فتلاقيه من السجود يحصل في الركعة الثانية كثير، يوم من السجود الله أكبر الحمد لله رب العالمين، لا خلاص ما ينفعش تصلي معه. مش هقول له صلاتك بطلة، لكن هو عندي كمذهب صلاته بطلة، وينبغي زي ما نشوف في شروط الاقتداء ألا يعتقد المأموم بطلان صلاة إمام. قال وقراءة كل آياتها ومنها البسملة، وعدم اللحن المخل بالمعنى، عدم اللحن المخل بالمعنى. صراط الذين أنعمتي بطلت الصلاة. مشتهر جدا في كثير من المصريين صراط الذين بالزاي. نقول له يا الشيخ عبد العزيز الله يطول في عمره يقول له، يجي يقول له قول صراط الذين، يقول لك صراط الذين، يقول له طب اكتبها كده، فيكتبها الذين بالذال. قول له قول هذا، يقول لك هذا. طب اكتبها كده، فيكتبها هذا بالذال. قول له زينب، هيقول لك زينب. طب اكتبها كده، هيكتبها زينب بالذال. يعني هو النطق عنده كله زي، النطق عنده كله زي. صراط الذين أنعمت عليهم. قال وعدم اللحن المخل بالمعنى، وأن تكون حالة القيام في الفرض، يعني يشترط إيقاعها كلها حالة القيام في ذلك. عشان كده قلنا واحنا بنقرأ وهو نازل من القيام للركوع عشان الإمام ركع، فتلاقيه بيكمل الفتحة لحد ما يستقر راكعا ويقول الله أكبر، لا يصح. قال وأن يسمع نفسه القراءة وألا يتخللها ذكر أجنبي، سواء التخلل ده ألا يتخللها ذكر أجنبي، سواء كان التخلل ده طويل أو قصير، بخلاف ما لو تخللها ذكر أجنبي متعلق بمصلحة الصلاة. يعني أنا بقرأ والإمام خلص الفتحة فقال آمين، فأنا سكت عشان أقول معاه آمين وبعد كده أكمل معاه. ثم انتقل إلى بقية الكلام في أحكام الفاتحة لأهمية الفاتحة في الصلاة. قال فصل في بيان عدة الشدات في الفاتحة ومحلها. قال تشديدات الفاتحة 14: بسم الله فوق اللام، الرحمن فوق الراء، الرحيم فوق الراء، الحمد لله فوق لام الجلالة، رب العالمين فوق الباء، الرحمن فوق الراء، الرحيم فوق الراء، مالك يوم الدين فوق الدال، إياك نعبد فوق الياء، وإياك نستعين فوق الياء، اهدنا الصراط المستقيم فوق الصاد، صراط الذين فوق اللام، أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فوق الضاد واللام. فلا بد من مراعاة تشديدات الحروف التشديدات 14 الموجودة بالفاتحة. لو اختلت تشديدها منهم تبطل الصلاة. لذلك كان تعلم الفاتحة إيه؟ ركن. من لم يجد معلما فليرحلي، من لم يكن يعلم هذا يعملي. يتعلم العلم اللي بيتعلم فيه. لذلك سيدنا الشيخ عبد السلام هو فاضل يقول لك لو نافقت نص ثروتك كلها عشان تتعلم الفاتحة بس، هتصح صلاتك بإيه لو ما تعلمتش الفاتحة؟ بل ينبغي أن يبذل في ذلك المال. وبرضه احرص واحرصي ان حضرتك تكون اول واحد يعلم ولدك سورة الفاتحة. من رزقه الله بولد
يعلمه سورة الفاتحة. اوعى تخلي حد يقوم هذا الأمر مكانك، لازم انت اللي تعلم الولد بتاعك سورة الفاتحة، لأن بيها تصح صلاته، فكل ما يصلي طول حياته فصلاته في ميزان حسناتك، انت اللي علمته الفاتحة. تمام؟ مش عارف نكمل ولا ايه؟ طيب، قال فصل في بيان مواضع رفع اليدين. يسن رفع اليدين في 4 مواضع: عند تكبيرة الإحرام، وعند الركوع، وعند الاعتدال، وعند القيام من التشهد الأول. 4 مواضع يرفع فيها اليدين عند التكبير. عند تكبيرة الإحرام ترفع يديه حذو منكبيه. عند الركوع يرفع يديه حذو منكبيه. عند الاعتدال من الركوع، يعني يرفع من الركوع نفس النظام. وعند القيام من التشهد الأول. هنقف عند فصل في واجبات السجود. هو في أسئلة تظهر بس أنا مش لابس النضارة، فهي الأسئلة دي كلها بالنسبة لي يعني إيه، اللهم صل على سيدنا محمد. لو والله يكرمك كده تبعت لنا الأسئلة ديت، أحسن أنا مش شايف حاجة خالص. طب هتبعت ولا نقفل؟ أهو بيبعت أهو. هل هناك شروط للقيام؟ هيجي لنا هناك شرط للقيام، هيجي شرط للقيام. ايه هي شرط ايه هو شرط القيام؟ انه يسمى قائما. لو واحد واقف وراكن، لو واحد واقف وماسك عصايه، لو واحد واقف وساند على حاجه، كل هذا يعد قياما. طب ضابط القيام ايه؟ ان سيادتك لو رفعنا رجليك تقع، انما لو سيادتك متحامل على شيء كده مثلا، بحيث لو رفعت رجلك ما تقعش، فانت كده ما انتش واقف، انت كده ايه؟ انت كده متحامل، محمول. تمام؟ حضرتك كده محمول، ما انتش واقف. فالانسان لو تحامل على شيء بحيث لو رفع رجله من على الارض لا يسقط، يبقى هو كده مش واقف. لكن واقف على رجله ورافع رجل، واقف وماسك عصايه، واقف وساند على جدار، واقف وراكن بكوعه، واقف باي طريقه يصح به القيام. خلاص؟ بالنسبه لصلاه الرجل على الكرسي، افضل ام جالسا افضل؟ جالس افضل على الارض، جالس افضل على الارض. لان مولانا الشيخ عبد العزيز شايف ان صلاه الكرسي دي فيها مشكله كبيره ومصيبه عظيمه يعني، فخروج من خلاف مولانا يجلس على الارض. خلاص؟ اسال الله جل وعلا ان ينفعنا بما علمنا، وان يعلمنا ما ينفعنا، وان يزيدنا علما. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، ونصلي ونسلم